هباك هذا la question واحد ما يقدر يجاوبك عليها، parce que عندك كل كتاب وال charme تاعو. donc ال roman ماشي كيما كتاب ديني، ماشي كيما كتاب العلمي، ماشي كيما كتاب اللي في علم الاجتماع، ماشي كيما كتاب اللي في علم النفس. شغل كل كتاب وال charme تاعو، ما تقدرش تقرر وتحكم على احسن كتاب. المتنبي قال: الخيل والليل والبيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم. سحبت في الفلوات الوحش منفردا، حتى تعجب مني الغول والأتام. أنا من نظر الأعمى إلى أدبي، وأسمعت كلماتي من به صمام. أنام ملء جفوني عن شواردها، ويسهر الخلق جراها ويختصم. وديدين كلاش مازال ما يعرفش متنبي، استغفر الله. باين باللي ديفل ميمر. ترى مقلقك حال المنتخب الوطني، انا راه مقلقني حاله وطني. شي كيف. اظن ان ما يميزني هو اني مزلت simple، راك فاهم، مزلت تاع حومه وطروطوار ونمشي برا ونتلاقى بالناس، parce que الاخرين ما نباليش شغل داتهم شهرة شوية. كاين بزاف اللي داتهم شهرة شوية et ça fait mal، ça fait mal، parce que الانسان على بالك تبان شغل دار انجاز alors que انت راك تغني، راك دير في الحرام برك، راك فاهم. normalement تحشم كاع، الناس ولات تتقوهر بالحرام، شايف، سبحان الله. لم نرى راب جزائري في الاونة الاخيره، parce que سينا حنايا سينا نسكتو الصحراء وضرب العجاج او ضرب العجاج، واحد ما يخدم، راك فاهم. هادو اللي يقول لك توما تاع les clashs وال rap game وكذا، كون ما نوضوش ال rap game تريحو هاكا ما تسمعوا والو، parce que ما كاش حاجة تموتي. بايا تحب عفيف وسخانه في الصيف، وانت بزاف خفيف وما راكش ظريف، وانا عنيف، يا نبوسك في الرصيف. ما تجبدوليش على الونسو، ما تجبدوليش، راه راهي طغيان. Bon، l'ancienne génération، رويشد، رويشد، حسن طير و tout ce qui رويشد، c'était beau. ومحي الدين بشطرزي لم يحالفنا الحظ، parce que ما لحقتش به الكاميرا، كان تاع مسرح ما لحقتش به الكاميرا. Actuellement y en a، عندك ديدين واقر، عندك نبيل عسلي. نبيل عسلي c'est un grand، c'est un grand، malgré في الافكار شوية نختلفوا انا وياه، mais خلف الشاشة c'est un grand. صالح اوغرود من l'ancienne génération، ما نقدروش نقولوا من la nouvelle، mais بين وبين، بين رويشد والجماعة وهادو، فاهم. كمال بوعكاز c'est un grand، شلوش c'est un grand. عندنا on a، عندنا ما عندناش industrie. وراهي l'industrie؟ ونتمناو من السلطة السمعي البصري تقلل شوية الزيار هذاك اللي فوق اللازم، خاطر ماناش قادرين نخدموا واش رانا حابين. Bon، لودا كريم، قبل ما نجاوبوا على هاد السؤال، ادخلوا اسمعوا موسيقى تاع لودا كريم، حاجة لوزي، c'est un magicien، ماشي بك artiste تاعنا تاع بويره. Sinon pour un sample، اليوم هاد الايامات راهي تبان لي على un sample تاع معطوب الناس، ثم غلط شي الخاف زيمي يوخذك مامي يفكاثايتي يا عذاوة. اوه شباب. مهبول ال son. افضل ناس، احلى ناس، meilleurs ناس، تمراست عن قريب. خوتي، انا والشارك ميمزا كنا في القبة من الجهة تاع الجبانه، ما جينا نصيبو بيرو طابا، وانا كنت مونك شمه، هبلتو هبلتو باش نلقى، قال لي في القبة ما يشمو ما يتكيفوا. الله الله. امرؤ القيس خطره هو كان يحب ليلى، راك فاهم، وليلى كان عندها كلب، كان يتبع في الكلب تاعها، كان يتبع في الكلب تاعها باش يلقاها. بكري مكاش الو، راك فاهم، راه يتبع في الكلب تاعها، يتبع يتبع، parce que على بالو بلي يروح ليها. فات على جماعة يصلوا، فات عليهم ما حلبهمش، ما شافهمش. كي راح تلاقى بليلى وكذا، جا مولي، قالوا له القوم هذا، قالوا له شغل كيفاش حنا نصلوا وانت رحت تتبع كلب ليلى؟ قالوا له احنا كنا نصلوا. قال لهم لو كان جيتوا تحبوا ربي كيما نحب ليلى ما تشوفونيش كيما ما شفتكمش. نتوما كنتوا بين يدين ربي وانا رايح الليلة. انا tellement نحب ليلى ما شفتكمش، نتوما tellement ما تحبوش ربي كنتم مركز. ال problème وليدي ماهوش في الخمس مدامات le 14 février، ال problème est-ce que راح تصلي الخمس صلوات في ال 14 فيفري. قعد في داركم خليكم. لو نزعت الياء بعد الحاء لكان أفضل، لكنني أظنك تقصد الملحدين. وأيم الله إن الإلحاد كان بشرفه، فلما وصل إلى العرب أصبح مهزلة والكل يتكلم فيه. كي شغل كنت ناقش دوكينز ولا نيتش، راك فاهم؟ ملحد يأمن بإلحاده، راك فاهم؟ دينه الإلحاد. بصح هذو ما سنة أولى إلحاد، راك فاهم؟ زكريا بطرس بيس. أقباط مصر ملحدين يسرقوا شبهات من عند المسيح. فهم والو؟ فهمتش انا على راكو طايحين عليا بمرؤ القيس اليوم. شغل تحلبتو باللي نعرفو ولا كش ما هدرت عليه. درت story انا على امرؤ القيس، استنى ونشوف. شوف خويا، انا حياتي كاع وانا نلعب soit trois parce que gaucher، soit في l'axe. الا لعبت trois ça va، y a du niveau. بصح الا لعبت في l'axe، انا ما نفرقش بين الفوت والجهاد في سبيل الله. تفوت انت ما تفوتش البالون، تفوت البالون ما تفوتش انت، واحد فيكم. المسألة سهلة، ما كتبه الله لك مبني على خياراتك أنت. ربي يعلم الغيب، على بالو واش راح تخير، donc كتبو قبل ما تخيرو. هذا ما كان. يتسمى أنت إنسان مخير، مسير في أمور ومخير في معظمها. par exemple وقتاش تزيد، زوجك، الرزق تاعك، وقتاش تموت، الاجل، هادو العفايس مسير ليهم. اما بزاف امور فيهم مخير، وربي علم انك ستختار ذلك فكتبه لك قبل ان تختاره. وانتيك انا اميل اكثر للامام احمد بن حنبل. ما نقدرش نقول انا مالكي ولا شافعي ولا حنفي ولا حنبالي، ما نقدرش نقول انا حنبالي، بصح اميل الى الامام احمد بن حنبل لتاثري، يعني الحاجة الاولى اللي تاثرت بسيرته وتاثرت بالعلم تاعو لانه غزير، راك فاهم؟ هذا ما كان. اخي، normalement السؤال هذا راه نابع عن تجربتك الشخصية على ما اظن، زعما مانيش زعما محلل نفسي، ولا من الناس اللي تهضر معاك ولا تشوفك بنظره سيئه وانت تدري انهم يرونك بنظره سيئه. ابرد، وهذا الناس هما الحافز، ديرهم حافز باش تنجح، باش من بعد كي يولوا يكابيو لك تكمل بارد. محمد صديق المنشاوي بامتياز. قول لها الا ديري لي الفطور بنين نجري. ربي يحفظها لك. لي في زوج مهابل. خطرة ابو نواس، t'imagines واش قالهم؟ قال لهم: دع المساجد للعباد تسكنها وطف بنا حول خمار ليسقينا. ما قال ربك ويل للذين سكروا، ولكن قال ويل للمصلين. جهل.